عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة النهاردة الفيديو بتاعنا هيكون عن أسئلة وصلتني من أولياء الأمور. والسؤال الأول هو الحقيقة عن الله، الطفل سأل والدته الله ولد ولا بنت. والسؤال الثاني هو إحنا جينا بالطبيعة ولا إيه اللي يثبت إن إحنا ما جيناش بالطبيعة. والسؤال الثالث هو إحنا جينا بالصدفة ولا لأ. طيب لانه في اولاد سالوا ان احنا خدنا في المدرسه ان احنا في نظريه ان احنا جينا بالصدفه او بالطبيعه. فالحقيقه احب انوه بس في الاول ان انا مش برد على الولاد، يعني انا بعلم او بتفق مع الاباء واولياء الامور كيف يمكن ان نرد على اولادنا بطريقه جيده وبطريقه يكون فيها يعني اقناع، وفي نفس الوقت قبل الاقناع يكون فيها ديننا. ولذلك بأكد كل مرة على الحوار مع الأطفال، مفيش نهر. بأكد على الأهالي إن هم يستوعبوا أولادهم حتى بعد كده يسألوهم، يعني ما هو أنا سألتك النهاردة بس أنا كمان هتعرض لأسئلة تانية فيما بعد. فلازم أكون عندي سعة صدر وهدوء في استقبال السؤال ثم في الرد على السؤال. نقطة تانية عايزة أكد عليها طبعا إن أنا ببدأ بالمنطق، ثم لابد إن أنا ألجأ إلى القرآن أو إلى آيات قرآنية تثبت كلامي. حقيقة بس أنا عايزة أقول نقطة في النقطة دي، مش عشان خاطر إن المنطق يسبق القرآن، هي مش مسألة ترتيب وأولويات، هي مسألة إنه الأفضل إنك تنهي بالقرآن عشان هو ده اللي يثبت. يعني أنت لما بتيجي تتفرج أو تقرأ بحث مثلا بتنسى التفاصيل لكن مش بتنسى الريزلتس، النتائج. لما تيجي مثلا تتفرج على فيلم تنسى تفاصيل لكن أكيد نهايته عمرك ما هتنساها. أنا قصدي أقول إن دايما الشيء اللي بننهي بيه هو اللي بيتركز، وعشان كده انا احب ان الدين يجي يركز المعلومه ويثبتها. والطفل كبر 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 هينسى تفاصيل الكلام لكن هيتذكر ان القران اللي اتقال بينك وبينه. دي حاجه مهمه طبعا احب اكد عليها. الحاجه الثانيه كمان ان انا اكد عليها هو ان كل واحد فينا لما يجي يتكلم مع اولاده عن السؤال بتاعه ما يحورش بيه لسؤال تاني وما يفتحش اسئله تانيه، يرد على السؤال ونقطه من اول السطر. طبعا انا هتكلم النهارده على السؤال الاول، الله ولد ولا بنت. الرد يكون ازاي او ايه ابسط طريقه انك ترد بيها على الاولاد؟ هي النقطه المهمه انك توصلها لابنك هو انه مفيش حاجه اسمها ولد ولا بنت الا في حاله التكاثر، الا اذا يعني احنا ليه ولد وبنت؟ عشان احنا بنجيب عيال. ليه الحيوان ده مذكر ومؤنث؟ عشان بيجيب عيال. طب لو مثلا اساله هي الكراسه ولد ولا بنت، فيقول لك ممكن طفل يقول لك هي مؤنث عشان احنا خدناها في المدرسه مؤنثه. اقول له بس ده عشان لغه، لكن في لغات تانية الكراسه مذكر زي الفرنش مثلا، الكراسه لو كاييه دي مذكر. فانت ممكن ببساطه بجوجل تكتب له يعني ايه كراسه بالفرنش وهي مذكر ولا مؤنث، وجوجل ساعتها يكتب له انها مذكر. نفس الشيء، وهو اكيد درسها مثلا لو كان بيدرس اكيد هيكون درسها، فتفهموا انها لغه. لكن طبيعه الكراسه هي لا ولد ولا بنت. السيارة نفس الشيء، العربية مثلا، الالكتريسيتي الكهرباء، النور. وانا احب اقول النور دايما عشان يعني اربط بان الله نور السماوات والارض. فيعني انا بس اللي كنت عايزه اوصله لكل واحد انه يفهم ابنه ان الطبيعه بتختلف، الذكر والانثى او الولد والبنت بمفهومه هي بس للحاجات اللي بتتكاثر. ربنا لم يلد ولم يولد، وهنا بنجيب من القران انه القرآن اللي يثبت المعلومة. الله سبحانه وتعالى قال لنا في القرآن أنه لم يلد ولم يولد، فما ده معناه إيه؟ إن هو مش بيتكاثر وإن هو إله واحد. ويا ريت ندي سورة الإخلاص ساعتها ونفهمها لطفلنا أن الله لم يكن له كفوا أحد. دي مهمة جدا. إنه مش زينا، ليس له مثيل، فما أقدرش إن أنا أقارن هو ولد ولا بنت لأنه مش نفس الطبيعة. طب انا امال طبيعته ايه؟ انا عقلي غير مجهز اني اشوفه. ونرجع ندي المثل تاني، انك بتبقى عارف ان ماما في الاوضه وقافله على نفسها لكن انت مش شايفها. طب مش شايفها ليه؟ لان عينيك ما تقدرش تخترق الجدار، في حاجز. انت عينيك غير قادره وغير مجهزه انها تخترق الجدار بتاع الحجره، ولكن انت عارف ان ماما هنا لان شنطتها بره، سيارتها بره، ايا كان حاجاتها اللي بتيجي بيها موجوده. ممكن تكون سمعت صوتها، ممكن تكون سايبه لك ورقه انا نايمه
يعني دي قريبة جدا من فكرة إن القرآن جالنا من ربنا، فممكن ماما تسيب لك ورقة إنها نايمة، فإذا أنت في الحالة دي بتثبت وجود ماما مع عدم رؤيتك ليها. طيب ده بالنسبة لسؤال ولد ولا بنت. اللهم يعني يا رب أكون قصدت، أو إذا حد عنده سؤال تاني يخص أو قريب منه يبعتهولي في الكومنتس وأنا إن شاء الله هرد عليه، أو إذا حد ابنه تطور معاه في السؤال برضه ابعتولي مفيش مشكلة. السؤال الثاني موضوع الطبيعة بقى، احنا اتولدنا بالطبيعة ولا لأ؟ فأنا أحب أكد إنك تأكد على ابنك نقاط معينة تمشي معاه. إزاي؟ هو طبعا الحكاية دي موجودة في كل المدارس دلوقتي اللي عايشين بره يعني، او الانترناشونال سكولز يعني. انت بتقول له انه انت عندك مخ ولا لا؟ فيقول لك عندي مخ. طب بتفكر بيه؟ ايه اللي عرفك ان عندك مخ؟ ان انا بفكر بيه. لما بتفكر بتخترع حاجات. بتستخدم الطبيعه في هذه الاختراعات زي ايه؟ قول له مثلا بتستخدم المعادن اللي موجوده تحت الارض. يعني اتكلم معاه عن الطبيعه بالنسبه له هي ايه. فتعالى اقول له طيب انت عندك مخ وبتفكر، هل الطبيعه عندها مخ؟ الطبيعه ما عندهاش مخ. طب ازاي حاجه ما عندهاش مخ تجيب حاجه عندها مخ؟ يعني ازاي ان اللي ما عندوش حاجه هيجيبها في حد؟ فدي اول حاجه ممكن تقولها. الحاجه التانية انك ممكن تقول له الطبيعي ان لما حد بيخلق حد بيستخدمه، او بيعلمه ازاي يمشي، او بيعلمه ازاي يعيش. هل الطبيعه علمتنا حاجه؟ هل ادت لنا كود نمشي عليه؟ طب منهج نمشي عليه؟ طيب مين فينا اللي بيستغل التاني؟ يعني انت بتطوع الطبيعة عشان تخدمك. الانسان بيجي على الجبل ويكسر فيه ويطلع منه ذهب. الانسان بيستخدم المطرة اللي بتنزل من الطبيعة عشان تزرع له. الانسان بيستخدم كل الطبيعة لخدمته، بيطوعها. ازاي ان المخلوق هيستخدم الخالق؟ يعني ازاي؟ ده احنا اللي بنستخدمها. فاذا صعب تقول لي ان الطبيعه هي اللي خلقتنا، لا عندها عقل زينا، ولا تقدر تطوعنا، ولا تقدر تتحكم فينا، ولا تقدر تعمل فينا اي حاجه. فازاي هي اللي خلقتنا؟ ازاي هي اللي جابتنا؟ ازاي؟ طيب موضوع الصدفه هو مرتبط شويه بالطبيعه، يعني اللي بيقولوا الطبيعه بيتكلموا ان احنا جينا بالصدفه. قول له الصدفه ممكن تعمل له تجربه. تعمل لابنك تجربه وتجيب حبر، تجيب مثلا مفيش حبر، مثلا ميه بنجر، ميه حمراء، اي حاجه لون عشان تقدر توريها له، وتجيب ورقه وتنطور بالصدفه على الورقه، سواء بسرنجه سواء بايدك نطوره. قول له هل الصدفه اقدر ارسم نفس الشيء بالصدفه متكرر وبصوره منتظمه؟ ده لا يمكن. ليه؟ لانه من الصعب ان الصدفه تعمل نفس الشيء بانتظام. انا كشخص خلفت، واللي جنبي خلف، وده خلف، ولما اتنين بيتجوزوا بيخلفوا، او لو مش بيخلفوا بيبقى في عيب بيبقى باين في الطب. السيستم بتاع حياتنا، سيستم جسمنا، الدي ان ايه، كل الحاجات دي ممكن توريها له انها موجوده عند الناس كلها. طب هي الصدفه جت بالظبط عند ده وعند ده وعند ده؟ وترجع له برضو لايات قرانيه بتقول ان احنا خلقناكم مثلا في احسن تقويم. يعني ربنا خلق الانسان في احسن تقويم. تشرح له موضوع البنان وتفهمه ان كل واحد فينا عنده بصمه مختلفه عن التاني. سبحان الله. اشرح لكل يعني للطفل على قد قدرته انه يفهم منك الحاجات اللي تثبت ان الانسان منتظم، وان ربنا لما خلق الانسان خلق له الارض عشان ينتفع بيها، خلق كل شيء على الارض عشان الانسان يقدر يستخدمها. كل اللي هم بيقولوه اللي موجود في القرآن ينفي تماما. فتشرح له كيف انك انت مخلوق يعني من افضل المخلوقات، وانك انت لما تتخلق لك كل شيء عشان يساعدك على الحياة. وتوري له الايات اللي بتقول كده، ان ربنا خلق لنا ايه، مهد لنا الارض، ربنا نزل لنا المطر، ربنا كل ده عملها لنا عشان تخدمنا. فلو في يوم من الايام ما خدمتناش الحاجات دي معناها ان الكلام ده مش صح. لكن ربنا قال لنا ان الطبيعه دي جايه عشان تخدمك. كل ده عشان توصل مع الطفل انه مخلوق والطبيعه مخلوقه، وان مفيش حاجه جايه بالصدفه، ولو كانت بالصدفه ما كانتش تبقى متماثله وما كانتش تبقى منتظمه. ده باختصار للرأيين دول او للسؤالين دول. اتمنى اكون اصبت، واتمنى اكون رديت على السؤال. واذا عجبك الفيديو اشترك معانا وفعل الجرس عشان يجيلك كل الفيديوهات اللي جايه. وان شاء الله الحلقه الجايه هنتكلم فيها عن داروين ونظريه داروين. السلام عليكم ورحمه الله.